تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي لكم فطيرة خبز الموزاريلا أو المحشي موزاريلا. بعتقد هيك بدنا نسميها لأنه ما إلهاش اسم معين. إذا عارفين عندكم أفكار أعطونا إياها، بلكي أخذنا واحدة من أفكاركم. بس هذا عبارة عن خبز محشي بالموزاريلا معمول بشكل الفطيرة. سهل الواحد يمسكها واحدة واحدة يأكل منها بدل ما يقعد يقصقص بالسكينة. أسهل له امسك واحدة من هدول زي دودة القز وبتاكلها وفيها ايش الموزاريلا. هلا قبل ما افرجيكم كيف تسووا هاي الفطيرة العظيمة اللي بتشهي كتير، بعض من ابداعات عائلة مزمز. عنا هون الخبز المجدلة، عملت لنا اياها ليل من الجزائر، من اهلنا بالجزائر. هي الرابط كيف تسووه انتو كمان بعتت لنا كيف سوته. هي شكله قبل ما نخبزه وهي بعد الخبز. شوفوا ما احلاه كيف طالع. يعني يعطيها العافية ويسلموا ايديها. وانتو كمان اذا حابين تفرجونا ايش انتو سويتوا من وصفاتنا، ابعتوا لنا اياهم الصور، خلينا نشارك بقية العيلة في مزمز ونكون فخورين بهذا الشغل الفظيع تبعكم. خلينا هلأ نرجع للوصفة تاعتنا. نبلش بثلاث ارباع كوب حليب دافي ومعلقتين عسل كبيرة. طبعا بصير تحط سكر، احنا لقينا انه العسل لانه فيه شوية حموضة بيسرع وبيسهل تفعيل الخميرة. طبعا الخميرة بس بتحتاج السائل والطحين، بس هذا طبعا بيزيد من التفعيل. هاي هون بنحطه، نحركه كلياته لحتى شوي شوي يدوب العسل. ونحاول نستعمل احنا الخميرة تكون طازة كمان، مش خميرة قاعدة صلها كتير فترة طويلة. ومشان هيك عم نستعملها أول إشي مشان نعرف الخميرة شكلها راح تكون فعال ولا لأ. نقدر نعرف من أول الوصفة بدل ما نعمل كل إشي بعدين نحط الخميرة وتطلع الخميرة مش فعالة. وهلأ هون نحط لنا بيضة كاملة زائد بياض البيض. ودير بالكو ما تكبوا صفار البيض، خلوه على جنب، بالأخير رح نحطه على السطح تبع الخبز تبعنا. هلأ هون بدنا نزيد الطحين، 5 كواب طحين. وهذا الطحين نزيد عليه شوية ملح مش بس للطعم، برضه هذا بفاعل الجلوتين. واحنا الطحين اللي بنجيبه بنحاول نكون فيه بروتين عالي عضوي وخالي من التغيرات الجينية اللي بيعملوها. وهلأ هون بدنا نزيد المية شوي شوي حسب الحرارة حسب الرطوبة للمنطقة اللي انتو فيها. ومنزيد شوية زيت الافوكادو. تقدر تحطوا زيت الزيتون، في ناس بحب الطعم في ناس ما بحب الطعم، احنا حسب صراحة الوصفة. مرات بنحب نخلي زيت الزيتون طالع طعمه، مرات بنحب نخبيه، فمشان هيك بس احنا بنعمل هاي الحركة. هلا هون بنحط زيت زيتون شوية بالوعاء الخشبي تبعنا، ونلف العجنة وبنحطه. هلا ما بقدر احكي لكم بالضبط قديش الوقت، بس بدنا نضلنا نشيك لحتى الحجم تقريبا يضاعف. هون ممكن يكون ربع ساعة ثلث ساعة، لازمكم شوية تجربوا انتو. طبعا وين ايام زمان كانت مرتي كل اشي لازم يطلع بالدقيقة بالثانية بدي بخمس، ما قلت لها ما بزبط هذا الحكي ما بزبط. يعني انا قلت لها انه لازم الواحد يشوف حسب الطعم حسب الشكل. ما كانت ترد علي، هلا صارت ترد علي الحمد لله، لانه وصلنا لهالمرحلة هاي. فهلا بنمسك هون العجنة ونقطعها لثمانية، 8 قطع متساوية قد ما بتقدروا، ومنسويهم الطابات اللي شايفينهم هون. هلا كل طابة راح برضو نقسمها كمان مرة لأربع أقسام. طبعا إذا في حدا هون بيعرف رياضيات احكوا لنا بالضبط بالكومنتس قديش الرقم اللي انتم فكركم راح يطلع معنا. خليني أجاوبكم من هلأ، 32. بعدين نمسك الموزاريلا، أصابع الموزاريلا، ونقسمها برضو بنفس الشكل 32 قطعة. وهلأ كل واحدة من هدول الطابات بعد ما خليناهم يرتاحوا شوي، دائما الراحة بتسوي لك العجنة أحسن. هاي بتقدر تشوف أصغر مرق في العالم، لازم أكيد ماخد أرقام جنس العالمية. بس شايفين قديش العجنة كتير سهل واحد يتعامل معها، رقيقة ما بتتمزع. نحط فيها الموزاريلا ومنسكر الجناب. شباب إذا ما بتسكروا الجناب تنزل الموزاريلا من اليمين ومن الشمال.
إذا بتسألوني كيف بتعرف، لإنه نزلت الموزاريلا من اليمين ومن الشمال وخربت لنا الدنيا، فالله يخليكم سكروا من اليمين ومن الشمال مزبوط. بعدين بنقطعها من فوق وبنلفها، وهذا بعطينا الشكل الحلو هذا. هي قلت لها رجعي لنا اياه مشان نفرجيهم، رجعت لنا اياه. حتى قلت لها كمان شو رأيك نصور شوية بشكل أقرب مشان نبين هاي التفاصيل الحلوة. هي هون المرق بين زي كأنه أكبر، المرق مش أكبر لساته صغير، بس لأنه قربنا الكاميرا بس للعلم يعني. بس بدي أحكي هاي الشغلة لأنه دائما بفضح الموضوع أنا. فهي هون هاي موزاريلا، وسكرنا الجناب، بنمسك هون ونقطع من فوق 4 5 قطع مش مشكلة، وهلأ بنلفها عليه. طبعا هدول التقطيعات مش بس للشكل، برضه يعني الحلو فيها بعطيك شوي من بقرقش أكتر، لأنه ما بيكون كله مغطي حاله على العجنة. هلأ على الصينية ورقة الزبدة بنحطهم عليهم، أول لفة، تاني لفة، ثالث لفة، رابع لفة، وهون قطعتين لخامس لفة. احذروا إذا بتقدروا إيش رح نحط بالنص، تركنا مجال للنص. هلأ عبين ما ترتاح بدنا ناخذ صفار البيض اللي إن شاء الله ما نسيتوا تكبوه بزبالة، وبنحطه هون معلقتين كبار من الحليب. هلأ الصفار بعطيك اللون، الحليب بعطيك شوية من اللون بس برضه بعطيك إنه بيلمع. وبنحط الفانيلا، ما فيهاش طبعا الكحول والشغلات هاي، بس مشان تقيم زناخة البيض. ونحركه كلياته على بعضه وبندهنه. هلا لساتكم ما حزرتوا ايش رح نحط بالنص، احكوا لنا بالكومنتس اذا بتقدروا ايش رح نحط بالنص. ما بعرف اذا في حدا منتبه ومصحصح معنا عم بيعرف شو اللي عم بيصير، بس واضح انا بالنسبة إلي. انتوا واضح بالنسبة لكم؟ هلا 200 درجة مئوية اللي هو تقريبا 390 فahrenheit. في ناس عندهم الفرن فيه البخار، احنا ما عندنا، فبنحط كاسة، بس طبعا اشي ما يتكسر، كاسة او صحن بنحط فيه المية. هلا بجنب هون بنحط لنا شوية توم مع زبدة، اللي ما بيحب يحط التوم ما في مشكلة، بس صراحة كتير كتير زاكي. وبنحط معاه بقدونس قد ما هو زاكي هذا، من احنا هلا صرنا نحطه على جنب. والزبدة بعد ما ترجع تمسك قوام تبعها، وبنحطه على كل الخبز اللي عندنا. هلا حزرتوا ايش صار بالنص ولا لسه؟ هاي شوفوا كيف صار. بالضبط، تركنا هذا المنطقة الفاضية مشان تعبي حالها من الخبز نفسه بدون ما نعمل احنا اي اشي تاني. اذا ما عملت هيك راح ينفجر لفوق، فما اظنش بدكم هيك يصير. فبدك تعرف بالضبط كيف العجين. طبعا كيف عرفنا؟ نرجع لموضوعنا، صارت معنا من قبل وتعلمنا من درسنا. هلا بناخذ الزبدة ونبلش هلا نديرها. الزبدة كمان بتعمل لك الخبز شوية أطرى، هو طري بس بتطري لك اياه لسه أكتر، وعن جد بتجيب خميرة الطعم هي مع التومة. طبعا البقدونس منظر، وهيك نكهة صغيرة كتير. هلا بس تخلص بتمسك حبة حبة تبلش تطلعهم. شوف ما أذكى، شوف الموزاريلا. طبعا ما بنعرف ليش الولد كان حاطط ايده، حاشي ايده بده يطلع ايده بالفيديو، ما بنعرف بالمرة. هاي واحدة تانية طبعا أكلها وخلص راح من هون. هلا رجع بده كمان حبة. وصراحة يعني فكرنا انه هاي راح تقضي لنا الاسبوع، ما قضت لنا اليوم. ضلتها تروح تنقص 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 لحتى اخر قطعتين بالنص. قال اعطونا اياه انه خود دوق اللي عملتوه. وطبعا يا دوب دقنا، بس كانت كتير زاكية مع كاسة شاي على جنب. ان شاء الله تتهنوا فيها، وصحتين يا شباب.